كاين مساعدات طبية تسمى نحتاجها احنا طبية، parce que احنا ال corps تاعنا اغاثه واسعاف. تسمى المساعدات الطبية نحكموها احنا، هذيك الماديات وكل اللجنة كاملة نديروا احصاء كامل شامل، ومن بعد نبداو في المساعدات ان شاء الله. parce que تضرروا، كاين اللي تضرروا من جراء الحرائق هذيك، وكاين اللي تضرروا من الدخان، les asthmatiques، وكاين plusieurs cas chroniques يحتاجوا مساعدات. الدنيا كل محروقة، الطيارة اللي كراوها ما فهمناش واش راهي دير، ما نعرف ال pilote راهو congé ولا ماناش فاهمين، والله مانا فاهمين. شوف شوف. سلامة الراس، كي تشوف الضحايا البشرية. عندي مواشي راحوا، عندي مواشي أغلام، عندي اسطبل نتاع راك شفتو بعينك نتاعهم بعد راك شفتو، عندي المشاكل هذيك خلينا منها نتاع المياه والحوايج هذيك ما كنا نهضروها. لا بصح لاني نضريت في الرزق تاعي، واش حنقول لك. لحقتني النار صافي، ما خطاش نخدم نخش لداخل كيما من بعد جيت ما حضر لتحت normal، جت جماعة من بعد طفاها، من بعد ما كيما طفينا كيما ودينا داخل، والله محسوب نص ليل نحن نطفوا فيه. ها ياك شوف انا قاش كيف عندها فايده في الراس، فايده في الراس.